في صوت كلنا بنعرفه، صوت بيرافقنا كل لحظة في حياتنا، إيقاع ثابت وقوي. بس عمرنا فكرنا شو بيحكي هالصوت فعلا؟ شو القصة اللي وراه؟ طيب خلونا نغوص سوا بهالعالم المثير. ورا هالإيقاع اللي ممكن يبين بسيط، فيه لغة كاملة ومعقدة، قصة بيحكيها القلب عن صحته وعن وضعه. بالدقائق القادمة رح نحاول نفك شفرة هاللغة سوا. تمام، خلينا نبدأ من الأساس، من الصوت اللي كلنا عارفينه، الصوت اللي الأطباء بيسموه لب دب. بس الفكرة إنه هاد مش أي صوت عشوائي، لا، كل نبضة هي عملياً زي سيمفونية ميكانيكية دقيقة بتصير جوا صدرنا. ومن هون بتبلش القصة. هاي هي نقطة البداية عشان نفهم هاي الآلة العجيبة. طيب، وصلنا للسر. شو معنى هاي الأصوات بالضبط؟ كل صوت من هدول له سبب معين وتوقيت دقيق جدا، وكل واحد بيحكي جزء من القصة. صوت لب أو اللي بنسميه علمياً S1 بيصير لما الصمامات اللي بين الأذين والبطين تتسكر بإحكام. هالتسكيرة تعمل اهتزازات بجدران القلب والدم نفسه، وهذا هو الصوت الأول اللي بنسمعه، وبيكون صوته أعمق وأطول شوي. أما صوت دب أو S2 فهذا بيجي من إغلاق الصمامات الهلالية، يعني الصمام الأبهري والرئوي. طبيعة هاي الصمامات إنها مشدودة وأصلب، وعشان هيك صوت إغلاقها بيكون أقصر وأحد. يعني إذا بدنا نلخصها، صوت لب أطول بشوي من دب، وهالشي بيعكس ببساطة اختلاف طبيعة الصمامات. الأهم من كل هاد إنه هالصوتين هم الإيقاع الأساسي لدورة عمل القلب الميكانيكية، انقباض بعدين استرخاء عشان يستعد للنبضة اللي بعدها. بس لحظة، القصة ما بتخلص عند لب دب. أحياناً القلب بيكون عنده أصوات تانية، زي الهمسات الخفية اللي ما بيسمعها إلا حدا خبير. هي الأصوات الإضافية اللي اسمها S3 و S4 ممكن تكشف كتير عن حالة القلب، خصوصاً لما الأمور ما بتكون 100%. صوت S3 هاد صوت تردد واطي، وبصير أول ما يبلش الدم يعبي البطينين. هلأ عند الأطفال والشباب والرياضيين هالصوت طبيعي جدا، بس لما يظهر فجأة عند حدا كبير بالسن ممكن يكون إشارة تحذير مبكرة لمشكلة مثل قصور القلب. أما صوت S4 فهذا أضعف بكثير، وبصير بآخر مرحلة التعبئة لما الأذين يدفع آخر دفع الدم. هالصوت غالباً مرتبط بمشكلة، تحديداً لما مرونة البطين بتكون قليلة، زي ما بصير مثلاً مع مرضى عندهم تضخم بعضلة القلب بسبب الضغط العالي. طيب خلاص الموضوع إذن S1 و S2 هم الإيقاع الأساسي الطبيعي، تمام؟ بعدين بيجي S3 و S4 اللي هم أصوات إضافية، ممكن تكون طبيعية، ممكن تكون مؤشر على مشكلة، والفيصل هون هو عمر الشخص ووضعه الصحي بشكل عام. طيب وشو بصير لما الأصوات هاي تطلع عن المسار تماماً؟ هون بنوصل لعالم تاني اسمه لغط القلب، أو اللي معروف أكتر بالميرمرز. الاقتباس بلخص الفكرة كلها. لغط القلب مش صوت إضافي منفصل زي S3 أو S4، لا، هاد صوت مستمر بيصير بسبب إنه الدم بيجري بطريقة مضطربة ومش سلسة، والسبب غالباً بيكون مشكلة بواحد من صمامات القلب. طبعاً في أنواع كتيرة من اللغط، وكل نوع له صوت بيميزه. ممكن يكون زي الصفير أو هسسة، وبيدل على مشكلة معينة. مثلاً لما نسمع كلمة تضييق، معناها إن الصمام ما بيفتح للآخر، فالدم بيلاقي صعوبة ليمرق، والقلب بيتعب أكتر. أما القصور أو الارتجاع فمعناها العكس، الصمام ما بيسكر منيح، فجزء من الدم بيرجع لورا بالغلط. طيب السؤال هلأ، كيف الأطباء بيستعملوا كل هالمعلومات عشان يشخصوا الحالات؟ العملية إلها اسم علمي هو التسمع أو auscultation. هاي هي المهارة الأساسية اللي بتخلي الطبيب يقدر يترجم لغة القلب. بالسماعة الطبية بيقدر يسمع بدقة لكل هاي الأصوات ويحلل نبرتها، متى بتصير، وين مكانها بالضبط، وبعدها بيقدر يفسر شو اللي عم بيصير. والشغل اللي عن جد مثير للاهتمام هون إنه الأماكن اللي بيحطوا عليها السماعة مش فوق الصمامات مباشرة، لا، هي الأماكن اللي صوت الصمام بينتقل إلها مع مجرى الدم وبيكون فيها أوضح شيء. وهذا طبعا بيحتاج خبرة ومهارة عالية جدا عشان الدكتور يقدر يحدد مصدر أي صوت غريب بدقة. فبالمرة الجاية اللي بنحس فيها بنبضات قلبنا، خلينا نتذكر إن أكتر بكتير من مجرد إيقاع. هاي لغة كاملة معقدة ودقيقة، بتحكي قصة فريدة عن صحتنا مع كل دقة.